اعتبر السفير الروسي لدى الولايات المتحدة بأن حادثة اصطدام طائرة استطلاع أمريكية مع طائرات حرب روسية عملا استفزازيا، ودعا واشنطن إلى وقف ما وصفها بأعمال التحليق العدائية بالقرب من حدود بلاده. من جهتها اتهمت واشنطن موسكو بالقيام بعمل متهور بعد حادثة سقوط الطائرة المسيرة. وقال متحدث باسم البنتاغون أن بلاده قررت تدمير الطائرة المسيرة بعد فقدان السيطرة عليها، وأدى ذلك إلى إلحاق ضرر بطائرة حرب روسية.